السلام عليكم شباب، شلونكم غوالي؟ مشتاقين. اليوم جبنا لكم اكلنا تخبل، جبنا لكم لبلبي عراقي يخبل. اليوم جو بارد وصراحه انا مريض، صار اسبوع وما قدرت اذا ما شارك المقطع معاكم. احبكم الجميع. بلش هذا اللبلبي وهذا الخبز الحار عسى طالع من الفرن. الفرن شنو؟ من الفرن. نورتوني الجميع، الله يسعدكم. حضروني شوي مريض، واهم شيء همتكم باللايكات، احلى وجه المتابعين. بسم الله بسم الله. طبعا بعده حار، واللبلب اذا مو حار صراحه ما طيب. هذا بس بالفلفل بس فوق الخبز اللي خبوه. طبعا هو طيب مع الصمون زين، بس انا اليوم مرامي خبز حار يخبل. بسم الله. اهم شي الليمون وياه. طبعا اللبلبي شنو يفيد بالشتاء غير علاج دواء رسمي. اصبح المنظر يا عيني. طبعا نار. اللبلب اذا ما حار سلم لي زين. انه البصره لا احد يقول لي اكل حار، ما يصير واحد ياكل اكل حار. تاكل اكل بارد عجل ثلج هاني على المود مرشح مقرب. هذا عندي حلقي منتهي والله. فالحار يفيدني الصراحة. والليمون بس كثر ليمون، كثر ليمون. يا عيني. طبعا مع الصمون يصير يخبل، بس شنو خبز أسع. خبزنا خبز حار يخبل. يا عيني. يعني عندنا بالعراق عرباين ما لبلبي زين. تطلع الصبح تاكل لك صمونتين ومعهم لبلبي. أكلة شنو أطيب أكلة. اليوم أنا مريض حتى ما أعرف أسولف. طبعا هذا طبيعي. هاي الشغلات جايبة كلها على المود حالقي وما يفيد. صار اسبوع تعبان حيل والله، بس ما قدرت اذا ما شاركت المقطع معكم. انتم عائلتي واهلي واخواني واصدقائي، بنات شباب، كل واحد يتابعني. الله يسعدكم ويرزقكم الجميع. طبعا هذا بالسمسم
زين، اهم شي شو نسوي؟ يا عيني يا عيني يا عيني. اهم شي الاسلوب. طبعا اني اللبلبي اموت عليه. طبعا انا اجيب لبلبي دائما الحبه تكون الحمص، يعني الحبه تكون كبيره، بس هذا هم ما قاصر، ما لقيت الصراحه. يا عيني. يكون هنا ما اشوف نعم. سبحت الليمون شبه رسمي. الطعم صار حامض، فول رسمي. كلها سوائل اليوم، شربت طبيعي، السوب مال لبلبي. طبعا رحت على السوق ورجعت، ام رايم مسوي لبلبي وقعدت تخبز، وما قدرت اذا ما اصور. يعني هاي الاكله بدون تصوير على اساس، بس انتم عائلتي الثانيه حبيت اشارك المقطع معكم. احلى متابعين والله. طبعا افقد على السوق. يعني طبعا هذا يخبل بالرمان وبالكرز وبالعنب. انت شو وقعت؟ الحمد لله وشكرا يا شباب يا بنات. طبعا دائما اشوف تعليقاتكم الحلوه تخبوا مثلكم.
ربي يسعدكم كل واحد طب جديد وقديم، وانتظرونا مقطع جديد، واهم شيء الله يسعدكم. مع السلامة.